يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعينا الكرام، يا رب تكونوا بصحة وسلامة وخير وعافية. رجعنا وياكم وفيديو جديد وحلقة جديدة، اتمنى ان تشاهدوها وتستفادون من عندها. اخوان، هذا مثل ما جاي تشوفون هذا ماء المطر، هذا ماء مطر شهر نيسان. طبعا مذكور بالقرآن الكريم والاحاديث النبوية الشريفة مياه المطر وكيفية الاستفادة منها او الفائدة منها. هذا ماء المطر اخوان، الناس تستخدمه لكثير من العلاجات، يعني خصوصا العلاجات الروحانية، الناس اللي مصيوبين بسحر، عليهم اعمال، الناس المرضى. هواي يعني شفت احاديث على التلفزيون وعلى مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا احاديث الله سبحانه وتعالى انزلها بالقران، وعن طريق النبي محمد صلى الله عليه واله ايضا ذكرها كيفية الاستفادة من ماء المطر مع قراءة الايات. اخوان، قراءة الايات على هذا المطر. هذا مياه المطر مثل ما جاي تشوفون، احنا جماعة طبعا عندي كميات هواي يعني كبيرة من عنده. ان شاء الله الناس اللي راح تطلب من عندنا خل، ياخذون من عندنا خل، راح ادز لهم هديه. كل طلبية ادز لهم لتره او لترتين، شوفوا هم زياد يحتاجون من عنده، مو مشكلة. اخوان، هو هذا اصلا ما ينباع، يعني هذا ماء المطر ما ينباع، لكن للبركه، للعلاج، يعني الناس تستفاد من عنده. اتمنى اللي يشوف الحلقة مالتنا هاي بانه يراسلنا ويستفاد من هذا الماء. طبعا الايات ان شاء الله انا اذكركم اياها من تاخذون من عندي، ادز لكم الايات او انتم اللي تقرونه عادي، يعني اي شيء تقرونه وبراحتكم. بعد هو مياه المطر يعني هي نازله من السماء، ماء طهور طاهر مثل ما جاي. شوفوا شوفوا شلون صاف اخوان. طبعا الايات هي قراءة سورة الفاتحة، سورة الفاتحة 70 مرة، قل هو الله 70 مرة، آية الكرسي 70 مرة، قل اعوذ برب الناس وقل اعوذ برب الفلق 70 مرة. اي آية انتم بعد ببالكم اخوان. سورة ياسين تقدرون تقروا عليه، سورة ياسين سورة مباركة عظيمة، ايضا للشفاء من الامراض، الاسحار، التوابع، للرزق اخوان. هذا يستخدم كسبح، كشرب، يستخدم حتى تخلوه بالبيت. انا عندي طبعا قبل فترة كان عندي مياه مطر لا تزال لحد الان، يعني من سنة 2022، من سنة 2022 وهسه احنا 2026 موجودات عندي. ان شاء الله اشوفكم اياها، يعني عندي بطاله صغار محتفظ بيهن اكثر من علبة تقريبا. سبحان الله، طعمها والطعم ماله واللون ماله ما تغير، لا صار بيه مع العلم يعني هذا الماء اللي عندنا الموجود مياه الانهر او الشيء، يعني خلال فترة يمكن اسبوع 10 ايام يصير بيه ريحه او يصير بيه كذا. هذا سبحان الله ماء المطر ابد، يعني صار له من 2022 لحد الان نفس الطعم، نفس اللون، نفس الشكل، ابد كانما يعني سبحان الله. طبعا انا قريت عليه ايات، اعتقد سورة الفتح، سورة الملك، غيرها ايات هم كانت عندي بيها شغله على مود ولد مسحور طلب من عندي ودزيت له اياه وتشافى بفضل رب العالمين. ان شاء الله اخوان، لا تنسون تسجيل الاعجاب بالقناة والاشتراك بالقناه، واي سؤال، اي استفسار انا بخدمتكم. طبعا هذه القناة اني قناة منوعة، قناة شوف وتعلم مع ابو عبد الله على اليوتيوب، قناة منوعة مخليها لهواي شغلات تفيد الناس، يعني خدمة للناس، للبركه، للصدقات. المهم اخوان، لا تنسون تسجيل الاعجاب والمشاركة وحتى نشر هذا الفيديو اللي تشوفونه. هذا مياه مطر يعني جدا ممتازة كعلاج اخوان، وعلاج بلاش يعني من الله سبحانه وتعالى، من رب العالمين. ولا تنسون اخوكم ابو عبد الله من الدعاء، واشوفكم على خير ان شاء الله.